سلام. وصفة اليوم hot chocolate، مشروب الشوكولا الساخن. عندي زوج كيسان حليب، عندي 4 مغارف كاكاو البني، عندي 4 قطع شوكولا اختياري هذه المرحلة، عندي 2 مغارف سكر، عندي مغرفة la vanille، وعندي مغرفة صغيرة vanille ومغرفة صغيرة مايزينا وقرصة ملح، قرصة ملح. نبدأ التحضير. نبدأ نشد المايزينا تاعي، ملعقة صغيرة، نزيد لها مغرفة كبيرة تاع حليب، نحلها فيها، نحل هذيك المايزينا ونحطها بجهة. ندير مغرفة حليب في المايزينا، نحلها هكا ونحطها بجهة. دوك نجيب كاسرونة تاعي، ندير زوج كيسان حليب، ندير 2 مغارف سكر، la vanille، نخلط هكا باش المكونات تدخل في بعضها بعض، ونحطه فوق النار. من يبدا يسخن نضيف الكاكاو تاعي، 4 ملاعق صغيرة تاع كاكاو. كي يسخن الحليب نرمي الكاكاو، نفرغ الكاكاو تاعي ونخلط، نصفيه هكذايا باش ما يخرجوليش هذوك التكتلات ونخلط. نخلط الكاكاو مع المكونات، عفوا مع الحليب. من يبدا يسخن نزيد المايزينا مع اللي حليتها مع مغرفة حليب، نزيد رشة تاع ملح ونضيف الشوكولا تاعي. هذه المرحلة اختيارية، تحبي ما تضيفيش الشوكولا ما يهمش، اللي يحب يشربه صحي، اللي يحب يزيد شوية شوكولا يزيد. ونخلط مليح. كي يبدا يترفد لي الغليه الاولى نطفي على الكاسرونه تاعي هكا، نطفي ونفرغو في كؤوس. ومع هذا البرد هذا واش ينفع مشروب الشوكولا الساخن. ونتلاقى في وصفة أخرى إن شاء الله. سلام.